ما كيشربش. كنسى. حنا مجوجين دابا عام. كنسى. بقينا نشرب شي كنسى. خمسة مرات الماء. سفيان وسفيان، انا ما جيتيش غندير فيديو بوحدي. احسبك على 3، ما جيتيش غنبدا. 1 1.5 2 3. هو بالعقل، بالعقل. Hello كبيدات، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنوا تكونوا بخير وعلى خير، اموركم هانيه. فيديو ديال اليوم ال concept ديالو هو علاش بزاف الاسئلة دارين لكم فراسكم بغيتو تعرفوهم، وضروري كيبدا ديالهم ديك البداية ديالهم هي علاش علاش علاش. عرفتي شحال من سؤال معاود شي 700,000 مرة، ما يمكنش تكون. بس قميجه عرفتكم، قولوا لي كيفاش جات. ها قويميجه وكذا جديد عاوتاني. اللي ما كنتش ضروري تفرطني قدامكم. A few moments later. شي هو هذاك؟ لقيت بزاف ديال الاسئلة اللي معودين بزاف، راه ما يمكنش بزاف بزاف، وغادي نجاوبكم عليهم كاملين دابا. Bien sûr غيكونوا كاملين كيدوروا لكم في راسكم، غنجاوبكم عليهم دابا. فين ما غادي نقول لكم شي سؤال غادي نديرو لكم هنايا باش غادي مولاتو غادي تشوف. Bien sûr دوك السؤال اللي معودين غنختار واحد منهم، اللي ما لا الاسئلة اللي معودين غادي تختار واحد منهم، واللي ما داش سميتو مرة اخرى ان شاء الله. ان شاء الله. نبداو على بركة الله. اول سؤال، علاش ديفي تبقى في دار ماماك اي ماشي في دارك؟ اول حاجة انا كانت امنيتي يكون عندي كلب، وفاش سفيان جاب ليا ديفي cadeau كنا باقيين ما تكاتبناش. Donc خديتو وانا ساكنة في دارنا، بقى كيكون معايا. وفاش تزوجنا جبناه معانا هنايا، ما حيت حنايا ساكنين في appartement وماما ساكنة في دار كاملة، ماما عندها l'espace فين كديرو بوحدو، عنده بيتو الفوق بوحدو. ايوي احترموه احترموه، عنده بيتو بوحدو. هنايا كيبقى يجبد كلشي، فهمتوا؟ كان باقي صغير مازال دابا دار عقلو ما كيجاش. وان شاء الله ان شاء الله باذن الله في القريب العاجل ناخذوه. علاش ما كتصايبيش شعرك bouclé؟ واو هاد السؤال شحال جاني من مرة، هكا المرات. انا ود المشوي. جيبوا المشوي. علاش ما كديرش لشعرك bouclé؟ المشوي. علاش؟ حيت انا هاي الزغبه ديالي باينة وواضحة، عندي لا غير بحال هكا. دابا غتبان لك طاحت البدات. انا ما كيشدش ليا في شعري bouclé، كنديرو كنفرح به واحد ربع ساعة، كنضرب به تصويرات كيتطلق. واخر تصويره، ماشي اخر تصويره، حيت حطيتها في انستغرام ديالي انا وسفيان، راه كان شاد ال bouclé شوية من التحت، mais راه كنديرها من راس حتى لتحت، من هنايا ما بقاش bouclé. علاش انا اختي نبقى نشوط في شعري؟ عرفتي التشواط شواط la vérité حقيقة. على ود الشواط انا ما كيعجبنيش ديك ال bouclé، حيت في الليل كنشمو ريحه، وانا حيت كنحرق شعري وما كيشدش ليا. و عندي بابيليز باش كندير bouclé، وعندي واحد الحاجة اخرى دايرة بحال هكا. شنو هو البابيليز؟ بابيليز هو كيديروا هكا من التحت. عندها بابيليز، وعندي واحد الحاجة دايرة بحال هكا بحال هكا، كديرها هذيك من الفوق كيخرج بحال هذوك les bouclés naturels. ولكن درتها اخر مرة ويضرب لي واحد الكريضه شعري. اجي ما شتاش، كتلقى واحد السخونيه، المهم واحد البلاصة هنا طار لي نص، طار لي شوية من هنايا، ومنين كنت كندوش وتبان لي وبقى فيه الحال بزاف، حيت انا داك النوع اللي عزيز عليا شعري tout simplement، حيت ما كيشدش ليا في شعري. وسفيان كيعجبو الشعر بحال هكا lisse، oui ياك oui، زعما à part على كيعجبني الشعر lisse شي. ما هو قال لي انا اصلا تزوجت بك على ود شعرك. الا كانت شي وحده اخرى على ود شعر لي، لا تزوجت بها على ود شعر، كنبغيها بزاف والله. كنبغي بزاف شعرها. هذا ما كان. علاش ما تعملش challenge مع خاك حمزة بحال اللي درتي مع سفيان les questions؟ الا كنتو بغيتو. قولوها لي، خليوها لي في les commentaires، نديرو مع حمزة ونديرو مع حبيبه عصام تا نضحكوا، وعلاش لا نتجمعوا كاملين بحال هكا ونديرو challenge. مزيان. اللي جاوب الاول يربح شي حاجة. جاوب الاخر. علاش انت زوينة كنحبك. Merci beaucoup يسرا. هاد la question وصلتني بزاف، شكرا بزاف لكاع اللي قالوها لي علاش انت زوينة. ايا امين، علاش انت ظريفة، حفيصه، شكرا. المهم بزاف وصلتني هاد la question بزاف بزاف بزاف، شكرا، كنبغيكم من اعماق القلب. تليفونك يا سفيان، تليفونك. محمد محمد حوليو كرا البرد، بغيت نتبوكس عليكم كذا وكرا البرد. ندوزو السؤال الموالي. علاش قررتوا تفتحوا chaîne YouTube؟ Sinon je t'aime fort et الله يخليكم لبعضياتكم. امين يا ربي. Merci beaucoup بعدا على السؤال ديالك. واحد الوقيته ما كنت قنطانه وداكشي وبغيت نخدم، وسفيان قال لي ديري chaîne YouTube في بلاصة ما غاديش تخدمي، حيت ما بغانيش نخدم. صافي درت chaîne، قال لي غير تلاهي بان، ولا قلنا غير غادي نتلاهى بها. عجبني داكشي، عجبني هذا المجال كيف ما كيقولوا، وكملت فيه. علاش ما كتسوقيش؟ والاسئلة كاملين دايرين عليا غير انا ما فهمتش، نقدر نوض ناس. علاش ما كتسوقيش؟ حيت ما عنديش permis. علاش ما درتيش العرس؟ علاش ما درناش العرس؟ من الاخر حيت درنا خطبه كبيرة، خطبه فيها نهار الجمعة درنا فيها الحنة بالعونيات ونهار السبت درنا خطبه كبيرة بدقيقيه بالاوركستر وداك التخربيق كامل، ودرت فيها جوج اللبسات. يعني انا en général في الخطبة درت 3 اللبسات. هادشي درناه في الاخر ديال شهر 6، كنت انا باقا ما كملتش قرايتي، وكنا حتى غادي نسالي قرايتي عاد غادي نتزوجوا. الحمد لله الحمد لله. وكيف ما كتشوفوا تزوجنا قبل من شحال نزل شهر، قول الاول شهر 7، شهر 2 تزوجنا. وصراحة احسن حاجة ما درتش العرس، حيت الصراحة درت الخطبة ودازت زوينة ودازت كلشي فيها زوين، donc ما كاينلاش نعاودو نخسروا زبابه الفلوس على العرس. انت متفق معايا؟ متفق. فلوس العرس نديرو بهم حاجة اخرى، نسافروا بهم، تشري بهم شي نونوس اخر. ندوزو السؤال الاخر. داك علاش انت زوينة وداكشي، كنبغيكم بزاف بزاف بزاف. واش ما كنبغيش تكون زوين؟ انت ما كون لبس قوامج انا ولا برد بنادم. علاش ما خداماش؟ يوتيوب راه خدمتي. Oui يوتيوب راه خدمة وفيها تماره، كتبقى تمونطي مسكينه كيبقى يمونطي مسكين. يوتيوب حتى هي راه vraiment راه كاين تماره، la vérité كاين تماره باش يعجبكم المحتوى. La vérité راه شي كنا كنجيو وكنلوحوا لكم اي محتوى، ساهل غيكونوا des vues، c'est normal بان غتفرج، تدخل تفرج، ولكن اليوم ما عجبكش وغدا ما عجبكش وبعد غدا ما عجبكش ما تبقاش تفرج. وما كنبغيوش نديرو التفاهة ديال انا غنخرج هنا وانا غناكل بصله وانا غنجي، فهمتي؟ دايرين un contenu لي زوين باش تضحكوا نتوما وباش نبقاو كبار في عينيكم، ماشي تشوفونا وتقولوا خليني ندوي اش يقولوا. تلفاتني dommage، غيديروا لنا moins 18 في الفيديو. قول لهم جبد لهم عقد الزواج. Tout simplement هادشي اللي كان، هادشي علاش ما خداماش. والصراحة الحمد لله عندي راجلي، الحمد لله عندي انا حتى انا راجلي. عندي راجلي الله يخليه ليا، مخليني محتاجه حتى شي حاجة الحمد لله. Donc اش نخدم، اش نخرج ندير كاع، اش غندير بهاد الفلوس؟ علاش كتبغيه؟ علاش كنبغيه؟ حيت تقرب يدك. حافظين. كنبغيه حيت داكشي ديال الله، حيت راجل tout simplement، حيت راجل، حيت اش لقيتو معايا في جنبي فواحد الوقيته اللي الخمله لقيتو معايا فواحد الوقيته اللي ما لقيتش بنادم اللي عائلتي ولا بنادم اللي عاشرتو شحال من الوقت وبزاف بزاف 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 الحوايج. داكشي علاش كنبغيه الصراحة، حيت وقف معايا بزاف الحوايج، حيت بلا بي انا ما غنكونش هنايا قدامكم، حيت كنت غاده في واحد الطريق اللي غير تنخربق في حياتي الصراحة الله. وداكشي علاش عزيز على ماما حتى هي كتقول لي يا سفيان، حيت وصل واحد الوقيته اللي ما بقيتش بغيت نقرا، وسفيان قال لي غتقراي الا بغيتي نتزوج بيك. باش نتزوجوا ياسمين خصك تقراي. لا والشباب ننصحكم فهمتوني، نصحوا الفتيات ديالكم فهمتيني، شدوا. وقريت الحمد لله وخديت الدبلوم ديالي وانا باركه في الدار كنطيب ليه. خصك تكون bac plus quatre باش طيب لي هذا الشيء الشيء. علاش ما كتمشيش عند عدوستك، علاش ما كديريش، علاش هادي علاش هادي علاش هادي. غنجاوبكم في هادشي en général. انا ملي كنلوح لكم شي فيديو كنصور لكم داكشي اللي انا بغيت، donc نتوما ما كتشوفوش حياتي H24 شنو كيطرا فيها. donc حنا كنصوروا لكم شي حاجة باش نفوجوا عليكم، يعني ما كاينش des détails la vérité، بحال شوم بحال ما شومش، يعني غير يزيدوكم والو la vérité. انا اختاريت باش ندير يوتيوب باش نبان انا وراجلي. نهار بانت معايا ماما وعجباتكم بقيتو كتقولي بينا بينا بينا، داكشي علاش بقيت كنبينا. ولا لاحظتوا راه ما كنبيناش، ماشي كل شوية مخشيه معايا خويا، راه ما كيبانش لكم ديما في les vidéos، راه بان شي 3 الفيديوهات ولا ما عرفتش لك حال 4 الفيديوهات. donc عادي tranquille la chaîne ديالي انا وسفيان، donc كنبانو فيها انا وسفيان، ما غنجيش نوريكم حياتي de A à Z. انا كنوريكم باش نضحك معاكم، ماشي باش تشوفوا l'entourage ديالي ولا شي حاجة. المهم حتى كانت ولا كانت شي حاجة ان شاء الله تستاهل انكم تشوفوها، حيت ماشي لا ماشي تشوفوا راهم شافوا، ولكن علاش ما كتمشيش عندها alors que ما عايشينش معنا، عارفين شنو كنمشيو فين كنجيو. فهمتيني. شوف حنا en général كنشدوا ال contenu، حنا راه كنصوروا بزاف، خصنا نعرفوا بان كنصوروا بزاف وما كنلوحوش بزاف. الا لاحظتوا كنلوحوا بحال قلتي فيديو كل يومين، كنشدوا ال contenu اش كنديروا، كنشدوه ماشي cours وعطية الاول، كنشدوا ال contenu كندرسوه مزيان الا كان يستاهل انكم تشوفوه، يعني فهمتي. راه ماشي نتوما زعما شي ما كنعتبركمش n'importe qui، فهمتيني. راه كندير لكم يومياتي، نشعل الكاميرا، انا ساليت، انا غادا هنا، انا غادا من الحانوت، انا جاية، انا غنمشي نجيب la vérité. الشيء اللي كنقدروا نديروهم الا كانت فيهم شي حاجة qui mérite، voilà اليوميات ولا les daily كنديرهم الا كانت شي حاجة اللي qui mérite، باش ما نحماضوش عليكم en gros، فهمتيني، باش ما نحضروش. حيت la vérité كاين بزاف ديال الناس اللي la vérité كيشدوا des contenus كيلوحوهم اللي ما كيعجبوناش la vérité، باش نكونوا صريحين فهمتيني. ما نبغيوش حنا نعطيكم شي حاجة اللي نسمعوا حنا كنضحكوا عليكم باش نربحوا معكم فلوس، باش تكونوا نسمعوا حنا حامضين فهمتيني. علاش ليدي توك وماشي مانك؟ تحية ليدي توك ولا ما عرفتش سميت اصلكم. لا هو علاش اصلا ما واحد هذاك قال كلمة خايبة كانوا ما غيفهموني. dédicace ليدي ستارك. علاش نمشي بشكل bizarre ياك؟ وديما كنقول انا والله الشام ما عرفوك dégueulasse. علاش باقي ما عندكمش شي bébé لحد الان؟ tout simplement حيت حنا باقيين صغار، باقي يلاه غنكملوا عام ديال الزواج. اش عشنا معاك imagine راه عام، راه ماشي اللي كتشوفونا ديما راه صافي ولفتونا. دابا راه ملي دارنا ملي كنقول لهم يلاه غنكمل عام كتجيو بشكل راه حسوا بيه طولت. donc حنا باقي يلاه غنكملوا ان شاء الله عام 9 في هذا الشهر، نهار الحد ان شاء الله. ما عرفتش هذا الفيديو امتى غادي ينزل. 9 في هذا الشهر، حنا le 7 غينزل le 8، غينزل le 8، donc le 9 février le dimanche غادي نكملوا ان شاء الله عام ديال الزواج. عام باقي ما دوزناش بزاف الحوايج مع بعضياتنا، à part ça حنا باقيين صغار، باقيين حنا des bébés. هذا راه وليدي غير الا تزاد عليه bébé اخر غير ليا. sachant que ما كنقولوش كما بغيناش، حنا باغي ان شاء الله. ما كاينش شي حد ما كيبغيش الاولاد، باغي ان شاء الله، وان شاء الله غادي تشوفوا وليداتنا، mais ماشي دابا pour le moment non، حيت باقيين صغار، باقيين باغيين نسافروا، باقيين باغيين حنا نزيدو نبنيو مستقبلنا باش فاش غيجي هاد ال bébé يلقى كلشي واجد. ما تحرموش الا كنتي غتولد غير باش تعذبو ولا غتعذب راسك وما تلقى باش تعطيه الحليب وانت ما تاكلش. donc ما الدري خصك تهيئو، خصو انا بالنظر ديالي ولدك خصو يعيش احسن منك. oui راه ولدك راه شنو هي ولدك. ومازال حنا مسافرين، حنا دابا le 24 ما بقى لنا والو، غنديوكم معانا، قطعنا لكم بيبيات. انا دابا نوض ندير لكم كرينات، انا باقا بنيه. donc هادشي علاش، حيت باقي حنا باقي يلاه عام باش تزوجنا، donc باقي نصبروا واحد شوية، ندوزو مع بعضياتنا شوية الوقت، نخرجوا الدراري الصغار مسؤولية، donc باقي ما واجد. السؤال اللي وصلني شي 700 ولا 7000 ولا 700 الف سؤال، علاش ديما شعرك مطلوق و jamais شفناك جامعه؟ اول حاجة، ثاني حاجة، انا من نهار عقلت على راسي وانا تعلق ليا دارنا شعري ملي كنت صغيرة ومنين كبرت شعري كنجمعو، كندير شي لعيبات بحال هكا، كنجمع هادي هنايا، كندير ضفيرة هنايا، mais باش ندير شينيو. Sinon بحال كنجمعو نزيرو ما كنستحملهاش. غنديرو شوية، غتلقاوني بعدا درتها هنايا، انا عندي الزغبه طايحة يعني شعري كيمرضني، غتلقاوني درتها هنايا غنلقاها هنايا. Donc فهمتوا ال plan، ما حتى حاجة ما كتزقي ليا في شعري. داكشي علاش كنبقى طالقه، حيت ما نقدرش نجمعو حيت كيضرني الجلدة ديال راسي. هذا ما كان. Yes we can. Donc هاد جوج اسئلة انا جاوبت عليهم، علاش شعرك ديما مطلوق، وعلاش ما كديريش bouclé. وكاينين سؤالات اخرين، واش دايرة كيراتين، كتكذبي علينا دايرة، قسما بالله ما دايرة شي حاجة. انا دابا حلفت لكم امام الملأ قدامكم كلشي، انا ما دايرهش شعري لا كيراتين لا والو، عادي كل واحد الزغبه ديالو كيفاش دايرة. هو سفيان كيعجبو شعري هكا، انا راه ما تعجبنيش شعري بحال هكا، حتى انا كنبغي نلعب شعري، ما حتى حاجة ما كتصدق فيه، ما كيزكاش. ايوا ما تيزكاش، ما كتزكا فيه حتى شي حاجة. علاش سفيان كيدير les lunettes jaunes؟ ما عنديش غير jaune باش نكونوا فاهمين، عندي في اللوان كل مرة وشنو كندير في اللون اللي كندير، هذا ما كان. Mais la plupart du temps كيكون داير صفر jaune، سفيان ما كيعجبوش يكون داير عادي. Voilà العادي ما كنديروش بزاف، كندير le jaune اللي كتشوفوني به بزاف، حيت هو اللي قريب شوية نقدر ندخل به الظلام وكنبقى كنشوف tranquille، ماشي بحال الزراق بحال الوان الاخرين. علاش سفيان ما بغاش يبان معاك في المقابلة اللي درتي في شوف تيفي، واخا هو اللي داير ليه دور كبير في القناة كيف ما قلتي؟ La vérité انا القناة لا باش نقول لكم ليك ما كنعتبرهاش ديالي، كنعتبرها القناة ديالها. القناة ديالها انا la vérité كنخدم معاها في القناة، ماشي كنخدم ليها في القناة ولا كنخدم معاها في القناة، باغي كنطلع معاها في القناة ولا خلاص كليتي خلص. بحال هادشي ديال الصحافة وهادشي وداكشي ديك الفيديو اللي شتي ديك النهار طلعت فوق la scène وداكشي، كنتعمد انا ما نطلعش معاها باش تعتمد على راسها، حيت la vérité حيت واخا تشوفوها دابا مخلوقه وكذا فهمتيني، راه شو دغيا كنمشي من انا لا وانتم كون تشوفوا الكواليس راه غيهرب ليكم. شي نهار ندير لكم شي فيديو غير كواليس، راه ما يمكنش، راه راسي كيضرني باش كنديروا لكم فيديو. خلينا بالراس. علاش ما بقيتيش كديري les pranks لسفيان؟ شوف المقالب كيخصك وقت اتساع باش بنادم ينسى شوية عاد كدير شي حاجة. ومقلب ما يمكنش ندخل اليوتيوب نقلب نشوف شي واحد دير شي فكرة نمشي ندير حتى انا في حاله، راه كلشي كيعيق، حيت كلشي هذاك الشيء باين. بغيتي ديري شي مقلب خاصك ديري شي حاجة اللي نتوما عايشينها، شي sujet اللي نتوما عايشينه. ماشي غتجي تقول لي سفيان جاتني خدمة في دبي ونقول لها ويلي سفيان غنخرج نسهر مع صحاباتي في الليل. حسن هادو des messages كيوصلوني كيقولوا ديري هاد الفكرة، وكي راه ما غنديرهاش حيت ما غندخلش حتى راسو، حيت عارفني انا ماشي من داك النوع. OK هادشي علاش نتوما زوينين. قالت لنا حنا بجوج. الله يحفظك والله شو غندير لك سميت كبيرة، سميتها رباب سلمي 77. حفظك. علاش كتشربوا كوكا بزاف؟ انا ما تنشربهاش. كوكا اساس الحياة. انا نقدر نقول لكم شي 3 شهور مع 4 شهور ما شربتش الماء، لما كنساه. ترى ما كيشربش الماء كاع، ما كيشربش. حنا مجوجين دابا عام كنسى ما كنشربش الماء. كنقول ليه هاك شرب الماء، هو ما عندوش مع الماء، كيشرب غير كوكا. سفيان ما كيحيدش كوكا، انا ما تنشربهاش. السؤال الجاي Next. فلوسنا كاملين كيمشيو في كوكا، التقديه كتلقاو فيها la plupart كوكا. السؤال الجاي. علاش ما كديريش الماكياج؟ كندير الماكياج عادي، ما كندير داكشي اللي عادي جدا، وماشي ديما كنديرو. يعني كاين شي فيديوهات اللي كنطلع بلا ماكياج، فاش كندير كنطراسي حجباني، كندير mascara، fard à joues، يعني شي حاجة اللي داكشي اللي واضح. علاش في كاع فيديوهاتك كديري الماكياج؟ هنا كيصعب التعليق، حيت انا ما عرفتش كيفاش كتشوفوني، واش كتشوفوني ما دايرش الماكياج ولا كتشوفوني دايرة الماكياج. Donc هنا ما غنعرفش غنجاوبكم. الا كتشوفوني انا ما دايرهش الماكياج، انا دايرة الماكياج، ولا كنتو كتشوفوني كندير في كاع فيديوهاتي الماكياج، راه الاختيار كيبقى لكم. وهنا غادي نسالي الفيديو ديالنا، حيت عينا الصراحة الفيديو جا طويل بزاف وباقي بزاف ديال الاسئلة. ان شاء الله غادي نديرو فيديو جاي اللي غادي نكملوا فيه الاسئلة. الا مازال عندكم شي اسئلة فيهم علاش، ما تنساوش انكم صيفطوهم ليا في الانستغرام ديالي اللي هو yasmine.har ولا ياسمين vlog، باش نجاوبوا عليهم ان شاء الله في الفيديو الجاي. كنبغيكم بزاف بزاف و bye.